لو هابدأ أتداول ب50$ أو ب100$ ولسه دي أول رحلتي في التداول، وقررت أسمع كلام كل الناس إن أنا لازم أتعلم قبل ما أبدأ تداول. محتاج أتعلم في قد إيه علشان أبقى خبير؟ خلينا متفقين إن الخبرة ما بتجيش من التعلم. لو أنت قعدت 7 8 سنين تدرس أي حاجة ما أنتش هنا خبير، والدليل على كده كلية الطب. الطالب بيقعد يدرس 7 سنين ما اسمهوش خبير، ولما بيتخرج بيحتاج الاول فتره يقعد يطبق فيها اللي هو درسه، وبعد كده مع كتر سنين الممارسه بتيجي الخبره. فخلينا متفقين ان مفيش اي كورس هتاخده هيخليك خبير في اي حاجه، مش التداول بس. طيب انت محتاج تقريبا من 3 شهور ل 6 شهور. والتعليم نوعين: في نوعيه محاضرات مسجله فقط زي اللي انا بعملها او اللي بيعملها، وطبعا ده شكل من اشكال التعليم بيجي مع ناس وما بيجيش مع ناس. في ناس لما تفعل المحاضرات المسجله بعد محاضره او 2 او 3 بالكتير يبتدي يزهق، لان مفيش هنا تفاعل ومفيش حد بيتابعه او بيعمل له اداره لمشاعره ولتعلمه، فيبدا تداول فبالتالي يخسر لان هو ما كملش الكورس التعليمي. وفي نوعيه تانية من التعليم ودي الافضل، ان انت بيكون معاك كوتشنج لمده 3 شهور تقريبا، والعمليه بقى هنا نسبيه. في مثلا ناس بتحتاج 3 شهور، ناس بتحتاج 6 شهور. وفي الكوتشنج ده بكون انا او اي حد بيدي كوتشنج بكون معاك خطوه بخطوه، وانت بتتعلم وبتطبق اللي بتتعلمه على الحساب التجريبي، وبتحقق نسبه ربح على الحساب التجريبي. وبعد كده تنقل اللي انت اتعلمته وطبقته على الحساب التجريبي الى حساب فعلي وتطبقه، وتقدر تعمل سحب وايداع لارباحك على الحساب الفعلي.